عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، ومرحبا بكم أيضا في الحلقة 44 تطبيق اللغة الفرنسية. تكلم باللغة الفرنسية بسهولة. وعندما أقول التكلم باللغة الفرنسية بسهولة فأنا أعني ذلك، فشاهدوا معي مشاهدينا الكرام دروس برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، وذلك بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة وهو مباشرة أسفل الفيديو لتجد بلاي ليست أو القوائم، واضغط عليها وبذلك ستشاهد جميع فيديوهات برنامج تعلم اللغة الفرنسية. في هذا الدرس سنحاول جميعا أن نضع جمل أو أن نتكلم باللغة الفرنسية جميعا، وإن شاء الله سنتكلم جميعا باللغة الفرنسية. وسأضع قاعدة في هذا الدرس، سأشرح قاعدة، ولكن في آخر الدرس سأستعمل القاعدة عند تركيب الجمل. أنت فقط عليك أن تنتبه وتعيد معي الجمل وتكتب الجمل سواء في مذكرتك أو في خانة التعليق. اكتبها في مذكرة إن كانت أمامك مذكرة أو قلم، أو اكتب في خانة التعليق الأجوبة. وسأبدأ الدرس على بركة الله. مثلا أريد أن أقول لدي أو عندي، أقول جي. لدي جي دي غاتو، مثلا جي دي غاتو. لدي كعكة، غاتو كعكة مثلا. جي دي غاتو. جي دي ستيلو. جي اون ميزون. يعني جي لدي أو عندي. إذا أنتم إن كنتم تريدون أن تقولوا مثلا لديك دي غاتو، لديك الكعكة، ماذا سنقول؟ لديكم 5 ثواني للإجابة. نقول tu as. نقول tu as. إذن لديك tu as، لدي j'ai des gâteaux، tu as des gâteaux مثلا. إذن قلنا tu as des gâteaux. إذن tu as des gâteaux مثلا في الخزانة أو في خزانة، أو j'ai des gâteaux في الخزانة. j'ai des gâteaux dans le placard. الخزانة le placard. إذن j'ai des gâteaux dans le placard. مثلا عندي j'ai des gâteaux، عندي كعك في المطبخ. في المطبخ يعني j'ai des gâteaux dans la cuisine. la cuisine المطبخ. إذن j'ai des gâteaux dans la cuisine، tu as des gâteaux dans le placard، وهكذا ذولك. إذن أنتم ستركبون جملة بعد أن أقوم بترجمة هذه الجملة. إذن لدي بعض الكعك في خزانة، أو في الخزانة، أو في الخزانة. لدي بعض الكعك في الخزانة. j'ai des gâteaux dans le placard. j'ai des gâteaux dans le placard. لدي بعض الكعك في الخزانة. مثلا إذا أردت أن تقول لديك مثلا أحذية، أو أحذية جميلة أو لطيفة أو ما شابه. لديك، الآن سنستعمل لديك tu as de belles chaussures. les chaussures هي الأحذية. les chaussettes الجوارب. les chaussures الأحذية. les chaussettes الجوارب. إذن tu as قلنا j'ai de belles chaussures. لدي أحذية جميلة. tu as de belles chaussures. لديك أو لديك أحذية جميلة. tu as لديك de belles أي أحذية، chaussures لطيفة أو جميلة. جميلة belle جميلة. tu es belle أنت جميلة. tu es belle أنت جميلة. إذن tu as de belles chaussures. j'ai de belles chaussures.
ولكن السؤال المطروح الآن إذا أردنا أن نقول لديه هو، قلت لدي وبقيت لديه في المفرد مثلا، لديه هو، لديه نقول il a de belles chaussures. Il a de belles chaussures. لديه هو، لديه أحذية جميلة أو لطيفة. Elle a de belles chaussures. ولكن لديها، مثلا إذا أردنا أن نقول لديها، تكلمنا عن لدي، لديك أو لديك، لديه أو لديها. لديها نضع deux L. Elle a de belles chaussures. إذا هنا deux L للمؤنث و il للمذكر. إذا هنا سنقول لديها Elle a de belles chaussures. مثلا لدي دفتر. اكتبوا أنتم في التعليق مثلا أو في مذكرة، مثلا إذا أردت أن تقول لدي دفتر مثلا اكتبوها في التعليق وأنا سأكمل الدرس. J'ai des gâteaux dans le placard. Tu as de belles chaussures. Elle a de belles chaussures. Il a de belles chaussures. مثلا الآن سأعوض il بكريستوف. Christophe a un beau stylo. كريستوف هو كريستوف، هو اسم غربي. كريستوف قلنا il a أو كريستوف a. إذا هنا il a سنعوض le pronom personnel الضمير الشخصي il بكريستوف. إذا كريستوف a un beau stylo أو il a un beau stylo، يعني هو لديه قلم جميل أو كريستوف لديه قلم جميل. إذا كريستوف لديه un beau stylo قلم حبر، beau جميل. كريستوف a un beau stylo أي قلم جميل. ولكن إذا أردنا أن نقول مثلا لديه منزل جميل، سنقول كريستوف a une belle maison. belle للمؤنث وبو للمذكر. belle تستعمل المؤنث وبو للمذكر. إذا كريستوف a une belle maison أو كريستوف a un beau stylo أو il a un beau stylo. il a. إذا الآن تعلمنا j'ai لدي des gâteaux dans le placard. Tu as de belles chaussures. Christophe a un beau stylo. الآن سنمر إلى nous avons. مثلا نحن ماذا سنقول؟ أنا أقول j'ai لدي، أقول j'ai. أنت تقول tu as، أنت لديك. هو لديه نقول il a، هي لديها نقول elle a. ولكن إذا أردنا أن نقول نحن لدينا، نحن مجموعة لدينا يعني أكثر من شخصين. لدينا nous avons، نقول nous avons. مثلا جهاز كمبيوتر ماذا سنقول؟ يمكنكم أن تنطقوا أنتم ماذا ستقولون. جهاز كمبيوتر هو un ordinateur. إذا nous avons un ordinateur. ويمكن أن تقول nous avons une maison، لدينا منزل. nous avons des fourchettes، لدينا شوكة الأكل، الشوكة التي نأكل بها. nous avons des cuillères، لدينا معالق. nous avons des fenêtres، لدينا نوافذ. يعني nous avons لدينا، ولا تخلطوا بين nous avons. أطلب منكم هناك j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont، وهو الفعل avoir أي لديه أو عنده أو يحصل مصرف إلى الحاضر. دائما لا نجد وراءه فعل،
يعني nous avons دائما أمامها لا يأتي فعل إذا كانت مصرفة، إذا كان الفعل avoir مصرف إلى الحاضر. ولكن إذا كانت كأوكسيليير أي مساعد وكان أمامها فعل فنقول أن nous avons mangé أي أكلنا. لا نقول لدينا أكلنا. nous avons mangé أكلنا. ولكن إذا قلنا nous avons un ordinateur لدينا حاسوب. أو يمكن أيضا أن نقول vous avez un ordinateur. vous avez un ordinateur. لديكم أنتم أكثر من 2 مجموعة. لديكم جهاز حاسوب أو جهاز كمبيوتر. vous avez un ordinateur. لديكم أنتم. nous avons لدينا. vous avez لديكم un ordinateur. إذن nous avons لدينا جهاز كمبيوتر un ordinateur. ويمكن أعطيكم جملة ب vous avez des livres. vous avez لديكم قلنا j'ai لدي tu as لديك il a لديه nous avons لدينا vous avez لديكم أنتم لديكم des livres. يمكن أنتم أيضا أن تقولوا مثلا إذا أردنا أن نقول لديهم ماذا يمكن أن نقول؟ إذا أردنا أن نقول لديهم إذا قلنا لدينا لديكم لديهم ماذا يمكن أن نقول؟ سنقول ils ont des livres. لديهم كتب. ils ont des cahiers. لديهم دفاتر. ils ont un ordinateur. لديهم كمبيوتر. ils ont une maison. لديهم منزل. إذن يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تركبوا جمل بجميع الوسائل. سأعود إلى vous avez لديكم مثلا des livres. vous avez des cahiers. vous avez يعني لديكم. سأستعمل ils ont un cahier. ils ont un cahier. لديهم دفتر un cahier. ils ont un cahier. لديهم دفتر. ils ont un cahier. لديهم دفتر. vous avez un cahier. لديكم دفتر. nous avons un cahier. لدينا دفتر. il a un cahier. لديه دفتر. tu as un cahier. لديك دفتر. j'ai un cahier. لدي دفتر. إذن هل لاحظتم مشاهدينا الكرام أنني استعملت هنا قاعدة لأركب بها جمل؟ يعني تتعلمون القواعد، تتعلمون تركيب الجمل، تتعلمون النطق باللغة الفرنسية، وأيضا الكتابة والقراءة. إذا كتبت أمامك كي فتعرف أن أش هنا غير منطوقة وتكتب أش هنا كي. إذن أنا في عطلة. je suis en vacances. أنا في عطلة. j'ai des gâteaux dans le placard. قلنا j'ai tu as tu as il a مكان كريستوف سنضع il a nous avons vous avez ils ont j'ai tu as il a nous avons vous avez ils ont. وهو la conjugaison du verbe avoir au présent. إذا تعلمنا القاعدة وتعلمنا مجموعة من المفردات. gâteau الكعك. le placard خزانة. le placard خزانة. belle جميلة أو لطيفة. beau جميل أو لطيف. chaussure أحذية. وأيضا beau un beau جميل. une belle جميلة. stylo قلم. ordinateur
كمبيوتر جهاز كمبيوتر. livre كتاب دي livre كتب. un cahier دفتر دي cahier دفاتر. إذن تعلمنا مجموعة من المفردات، تعلمنا القاعدة. الآن سأقرأ الجمل. j'ai des gâteaux dans le placard. j'ai des gâteaux dans le placard. tu as de belles chaussures. tu as de belles chaussures. Elle a un beau stylo. Elle a un beau stylo. Nous avons un ordinateur. Nous avons un ordinateur. Vous avez des livres. Vous avez des livres. Ils ont un cahier. Ils ont un cahier. مشاهدينا الكرام، هذه طريقة جميلة ورائعة لتطبيق اللغة الفرنسية، سواء أردت أن تتكلم بها أو كتابتها أو القراءة، فهي طريقة شاملة لتعلم اللغة الفرنسية. نطبق القواعد، نركب الجمل، نتعلم المفردات، ننطق اللغة الفرنسية، يعني مجموعة من الأشياء نتعلمها في نفس الوقت. فقط مشاهدينا الكرام، طلبي الوحيد أرجوكم أن تشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم أحبابكم لتعم الفائدة، لكي يصل الفيديو إلى الآخرين بالضغط على بارتاجي أو مشاركة. اضغط على بارتاجي أو مشاركة لمشاركة الفيديو مع الآخرين. وأيضا أقول لمن التحق بنا مؤخرا وأراد تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، فيكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو مباشرة، سيجد بلاي ليست أو القوائم، أو فليضغط على إي وسط الدائرة في أعلى الفيديو على الجهة اليسرى وسيجد أيضا القوائم، أو فليضغط على القوائم التي تظهر أمامكم الآن. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.